مساء الخير للجميع. اليوم وصفتنا هي الكبة بالصينية، من أسهل الأنواع الكبة يلي بنعملها. حنعملها بطريقة مبسطة مثل ما عودناكم، طريقة هيك كتير سهلة وكتير كمان طيبة، من دون ماكينة ومن دون هبرة. يلا نشوف الوصفة. هلا عندي أنا هون 3 كوب ونص من البرغل الأسمر، أو منقله كمان بالحلبي العمقي. بنحط كمان هون بابريكا ملعقة كبيرة، ملح كمان ملعقة صغيرة، وبنحط كمان هون فلفل 7 بهارات كمان ملعقة صغيرة. ولا تنسوا كمان الكمون ملعقة صغيرة معهم. وعندي هون البصلة كمان ببروشة برش، وبحط كمان بصلة حبة وسط. وعندي هون هلا كل كوب برغل بحط لهم كوب من المي، والمي بدها تكون بحرارة الغرفة، لا أنا باردة كتير ولا أنا سخنة. هلا بنعيفهم هيك ليرتاحوا، ونغطيهم كمان كتير منيح، ونخليهم تقريبا 20 دقيقة بتكفي حتى هيك تنفش الحبة. أنا هون هلا سلقت نص كيلو من البطاطا، وبرجع بعدين هلا هون عندي زيت حتى نعمل الحشوة. عندي هون كمان بصلتين كبار بقليهم شوي، برجع بحط معهم 300 جرام من اللحمة. بنحط لهم كمان معهم بابريكا، وبنحط كمان 7 بهارات معهم هيك نص ملعقة صغيرة، ورشة ملح خفيفة كمان كافي. هلا خلص بحطها على جنب. هلا هون وقت العجن للأسف الكاميرا ما طلعت عم تصور. هلا أنا بعد ما عجنتهم هن والبطاطا، البرغل مع البطاطا، بريحهم كمان 20 دقيقة تانية، وبرجع بعدين بشتغل فيها بهالطريقة هاي. بكبسها بالصينية، بحط لهم هيك شوية سمنة لحتى هيك تصير ملسة معنا، تطلع معنا قالب واحد. بنجيب الصينية هاي كمان بنحط لها مع تقريبا ملعقة سمنة كبيرة، وبنحطها هيك مثل ما هي بننزلها على الصينية. مثل ما شايفين طلعت كلها قالب واحد. هلا بنحط الحشوة كمان، بنمد الحشوة كمان، بنعبي كل الفراغات فيها، وبنرجع بنعمل وحدة تانية مثلها كمان نفس الطريقة هاي، وبنحطها كمان بنشيلها نفس ما هي بالصينية. هلا بنشيل منها كمان الورق الزبدة، وبنبلش هلا كبس بايدينا لحتى هيك وين في فراغ بنعبيه، ونكبس كثير منيح لحتى اللحمة يلي الحشوة تفوت بقلب العجينة، مشان لما نقصها اللحمة ما تفرط معنا. وهيك بتطلع معنا. هلا بنبلش بنقصهم فيها. هلا هون بدي قص انا 8 قطع منها، مثل كأنه عم تقصوا انتو بتقطعوا البيتزا نفس الطريقة هاي. وبعدين بناخد حرف 8 من فوق وحرف 8 من تحت صغير. بنرجع كمان هيك بهالطريقة هاي هون لحتى ناخد القاعدة مثل ما شايفين. هلا هيك صار في عنا نحن قاعدة نشتغل عليها. هلا الطرف الثاني كمان نفس الطريقة هاي، ما بتختلف شي ابدا. هلا هون مثل ما شايفين كمان عندي هذا الخط، كمان بناخد حرف 8 كبير وحرف 8 صغير، وبنشتغل على القاعدة اللي اشتغلناها قبل. وهلأ كمان حرف 8 صغير، وبنرجع كمان على القاعدة نفسها بنشتغل، بناخد هيك من فوق وبننزل هيك فيها لتحت. وكمان حرف 8 صغير بناخد كمان، مثل كأنه عم تشتغلوا هيك، يعني مثل كأنه عم ترسموا مثلث. هلأ كمان حرف 8 كبير، نرجع واحد نعمل كمان واحد تاني صغير. بنطلع كمان من فوق، وهيك بيكون رسمنا الصينية بطريقة حلوة وكتير سهلة. هلا بدنا نحط هون عندي كمان اللوز. اللوز حطيتهم شوي بالمي لحتى ما يحترقوا معنا بالفرن. وهيك بيكون خلصنا كمان. هلا بنحطها بالفرن. طبعا قبل ما نحطها بالفرن بنحط نحن هون السمنة. السمنة يعني بيعطينا هيك طراوة كتير للكبة. بتعبوه هيك كتير منيح وما بتأثر، يعني عبوه تقريبا بتاخد معكم شي 4 معالق كبار. هلا بعد ما هيك حطينا السمنة بنحطها بالفرن على درجة حرارة 180 من فوق ومن تحت، وبتطلع معنا هيك تقريبا بتاخد معنا وقت 40 دقيقة. شوفوا لي هالشكل هاد والريحة عن جد شي روعة. وهلا بناخد قطعة وبنجربها. يا سلام، شوفوا لي هالسماكة وهالحشوة، عن جد الريحة
شي ناهي. وبنقولكن هيك رمضان كريم إن شاء الله عليكم. طعم والطريقة عن جد كتير روعة، جربوها وإن شاء الله هيك تعجبكم. نشوفكم كمان فيديوهات تانية. سلام.